دونك تعرفوا حديقة الحامة. اللي ما يعرفش حديقة الحامة ننصحه باش يجي يزورها. هي من بين الحدائق الملكية اللي فرنسا دارتها في 1832. بون بصح قبل 1832 هذه بلاصه اللي كانت حديقه كانوا عايشين فيها العرب وكاع، وهما كي جاو دخلوا عرفوها باللي بلاصه شابه بزاف، بناو الحدائق الملكيه تاعها. هذه هي حديقه الحامة. شوفوا هذه ليكول كي شايفها. شوفوا فرنساويين بداو ليكول هذه بنوها في قلب حديقة الحامة بيان سور باش ولادهم صحاب الطبقات الارستقراطية يقروا هنايا في هذه الجاردن. هذيك ايكول.